سلام الزينات العميرات الكبيدات، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وانتم تشوفوا في هذا la vidéo. نقول لكم مرحبا بكم في قناة وصفات وتدابير ام سندوسه. كما راكم تشوفوا جيت اليوم نشارك معكم فيديو تاع الساعة Watch It اللي راهي دايرة حاله واللي كاع راهم يسقسوا عليها est-ce que مليحة ولا لا. اليوم نحكي لكم على المميزات تاعها، بصح قبل ما نحكي لكم عليها نحكي لكم كيفاش حتى وصلت لعندي. المهم انا كنت طالعه هابطة في الفيسبوك normal، اي يطلع لي هذا statut تاع الساعة دايرين فيه طاقية يخلصها لك. اي انا طاقيت الزوج تاعي قلت له please تهبل، اي هو répondait عليا قال لي ماشي خسارة فيك حبي. المهم هنا راني نحل في ال colis و même temps نحكي لكم. ايا كيما قلت لكم هو كان خدام هذاك الوقت، من موراها بيومين هكا ولا جا. ايا كي جا لقيت الراجل كي عيطوا له يخرج برا يهدر، هو ماشي من عوايده يدير كيما هكا زعما يهدر normal قدامي. اي توسوست له خليته كيلها، رحت نقرعج في التليفون تاعه. ايا مسكين ظلمته لقيته هادر مع مول la page ومسقسيها على الساعة. ايا كي جا قال لي بغيت نديرها لك surprise ونجيبها لك في عيد زواجنا، اعطيها لك parce que هذا الساعة جاتنا قبل عيد الزواج. المهم قلت له بلي معليش مادام ça y est فضحت ال surprise. هي قلت له commander زوج، وحده ليك وحده ليا، وقلت له جيب لي فيهم kit من Bluetooth parce que هذيك اللي كان باغي يكومونديها هو معاها غير bracelet و ça y est. هيا وانا كنت باغية kit من Bluetooth parce que نحتاجهم. هيا بدلنا la commande، عاود هضر مع السيد، هيا قال له جيب زوج، وحده في ال rose هيا وحده في ال bleu، وقال لها اللي معاهم Bluetooth kit ما تعطيناش اللي معاهم bracelet. هنا راني نبلاسي في السبت تاعها، جاو معاها هذا وجاو معاها واحد اخرين. وماذا بكم كي تشرو هذه الساعة زيدوا غير شوية دراهم وشرو d'origine، خير ملي يغركم الرخص وتروحوا تشرو وحده رخيصة وما تخرج لكمش صادقة وتخسر لكم بالخف. ما يقول لك اللي غرو رخصو يقيس نصو. ايوا باش تفيقوا لها باللي d'origine ولا ماشي d'origine، تلقاو l'écran تاعها جاي plein كلي تلقاوها معمر، والاخرى تلقاو هذوك الايقونات تاعها جايين كلي شوية صغار، وتلقاو عندها واحد الدراجة في الجنب كي تبداو تدوروا فيها تلقاو في ال fond d'écran يتبدل، هذيك الساعة اللي من الفوق تبدا التصويره تاعها تتبدل. وإلا لقيتو روحكم تدوروا في ديك الدراجة والفوطو هذيك ما تتبدلش، عرفوها بلي ماشي d'origine، غير حشوها لكم وباعوها لكم بالغلا وقالوا لكم d'origine. المهم هنايا الزوج تاعي راه يحل في الساعة تاعو، كيما انا حليت الساعة تاعي قلت له تفضل انت تاني حل الساعة تاعك. كما راكم تشوفوا هنايا هيا درت الساعة تاعي تشارجا، وقبل ما ديروا هاد الشارجه ما تنساوش تقلعوا هذيك البلاستيكه من تحت خاطر تكون تخلوها باينة بلي ما غاديش تشارجي لكم. درت الساعة تشارجا، هيا normalement درتها واحد الربع سوايع هكا ولا خليتها غير تشارجا، ودرت ثاني ال kit main تاعي تشارجاو باش من بعد كي نخرف فيها، وكنت زعما هذاك مقلقة باغي نخرف واش فيها واش ما فيهاش وكاع. ايا قلت كي تشارجا غاية نخرف فيها. المهم فيها بزاف مميزات، فيها بزاف صوالح. الحاجة الاولى تقدروا تبدلوا la langue اللي تبغوها، عربية français anglais كما تبغوا نتوما، وتعرفوا بها دقات القلب تاعكم. ومليحه تاني لصحاب ال sport، تحسب عدد الخطوات، وتقدروا تاني تعيطوا بها، وتاني يوصلكم فيها اشعارات تاع الفيسبوك تويتر انستغرام. وتاني كاين application تطلعوها في التليفون تاعكم ومنها تقدروا هي ديروا فوطو تاعكم fond d'écran، يعني ديري اي حاجة تاع تصويرتك تصويره بنتك مانيش عارف تخليها هكا في الساعة. وكما انا خطرات نكون برا هيا كيعيطوا لي ما نبغيش نجبد التليفون، surtout تكوني هكا برا ولا هيا نرفد غير من الساعة ونكون دايرة kit main Bluetooth ونحكي بها normal عادي. هيا من كومونتيت في la page تاع السيد اللي جبنا من عنده السوايع، جاوني بزاف شيرات سقساوني، هيا ما قدرتش نريبوندي عليكم سمحوا لي. هذو les photos تاع من رحنا جبنا ال colis، كما عارفين اختكم منا ما تخلي حتى حاجة، كل شيء لازم تصوره. صورت لكم لحظة بلحظة. هنا بناتي الطبوزات كنت نصور فيهم تاني، كنا نقارعو. هنا كي وصل ال colis للدار. بس انا بغيت نحله. ايا وهنايا رسلنا message للسيد. هنايا كملت la vidéo تاعي. شيرات اللي عندها كاش استفسار ولا معليش تخلي لي في les commentaires ونحاول باش نجاوبها. واللي مشي دايرة j'aime ماذا بيك اختي ديري j'aime، اللي مشي دايرة abonner ديري abonner. المهم خليكم في رعاية الله وحفظه، تهلاو شيرات.